Salut, j'espère que vous vous portez bien. Maintenant, Inch'Allah, je voulais présenter un chapitre concernant les fondements de la politique budgétaire. La deuxième partie de la politique budgétaire, ce qui concerne les fondements. Donc, on a deux fondements. On a le fondement, les libéraux ou bien les classiques, et on a les keynésiens. des gens مناير كينز. اول حاجه حنا كنعرفوا التدخل ديال الدوله كنقولوا ليه في ليكونومي هو لانترفونسيون دو ليتا. لانترفونسيون دو ليتا كاين واحد لا تيوري كتقول لك جو سوي بور لانترفونسيون دو ليتا، كاين واحد لا تيوري كتقول لك جو سوي كونتر لانترفونسيون دو ليتا. دونك شكون هما لي تيوريسيان اللي كيقولوا لنا انه حنا مع التدخل ديال الدوله، وشكون هما لي تيوريسيان اللي كيقولوا لنا حنا ضد الدوله؟ دونك لي كلاسيك كيقولوا لنا كونتر ليتا، عفوا كونتر لانترفونسيون دو ليتا. علاش كونتر لانترفونسيون دو ليتا؟ علاش؟ حيت قال لك ليتا كتأدي لنا الى المديونيه. دونك ليتا كوندوي à l'endettement. l'endettement هو اش كاين لونديتمون؟ هو انه واحد الدوله كتكون ديجا مسلفه وكتعاود تسلف وكتعاود تسلف، دونك ما كتبقاش انديت، كتولي انديتمون. انديتمون هي المديونيه، دين فوق دين، فاهمين؟ دونك كما قلنا لي كلاسيك ils sont contre l'intervention de l'État. علاش؟ حيت قال لك الدوله من كتدخل كيولي كيتزادوا المديونيه. علاش؟ حيت كتبغي تستثمر، ومن كتبغي تستثمر خاصها تسلف، ولا تسلفت غادي نوليو عندنا بزاف ديال الدين. العكس ديال جون ماينير كينز، ليكول كينيزيان. ليكول كينيزيان كتقول لنا انه بور لانترفونسيون ديتا. علاش؟ حيت قال لك انه ليتا جو ان رول تري امبورطون او سان دو ليكونومي، كتلعب واحد الدور اللي انديسبونسابل جوهري في ليكونومي. عنده واحد لا ريسبونسابيلتي على لانفستيسمون، فاهمين؟ دونك الفرق اللي كاين بين لي ليبيرو وبين لي كينيزيان هو انه لي كينيزيان كيقولوا بور لانترفونسيون دو ليتا، مع التدخل ديال الدوله، العكس ديال لي كلاسيك. دونك غادي نكمل. دونك قلنا انه بالنسبه للانفستيسمون عند كينز راه غادي تادي لي لونديتمون، فاهمين؟ هذاك الشيء علاش يقول لك لا خاصنا ان بوليتيك دو رولونس. لا انفستيس اللي درت لانفستيسمون غتولي واحد لا بوليتيك دو رولونس، على العكس ديال لي كلاسيك كيقول لك انه ما تدخلش الدوله، نخليو حنا البوليتيك دو ستابيليزاسيون، السوق مستقر يتحكم في راسو، فاهمين؟ هذاك الشيء علاش من المشكل فين كاين دابا لي كلاسيك ما خلاوش الدوله تدخل، ولي كينيزيان خلاو الدوله تدخل. دونك من خليوها تدخل غيوقعوا واحد المشاكل في لا بوليتيك دو رولونس. هما فكروا انه غتكون واحد لا بوليتيك دو رولونس، ولكن اشنو هما السلبيات ديال هاد لا بوليتيك دو رولونس اللي كنسميو لي ليميت دو لا بوليتيك دو رولونس؟ عطاونا ثلاثه. عطاونا ليفي ديفيكسيون، عطاونا لا ديغراداسيون دو لا بالونس كوميرسيال، وعطاونا لونديتمون بيان بول دو نيج، فاهمين؟ غادي نبداو اول وحده ليفي ديفيكسيون. اشنو سمينا هادو لي 3 بوين؟ سميناهم لي ليميت دو لا بوليتيك دو رولونس. l'effet d'éviction ou la dégradation de la balance commerciale ou l'endettement ou bien boule de neige. اول حاجه l'effet d'éviction. l'effet d'éviction كنعرفوا انه كاين، قلنا ليطا دوا انفيستير، خاصها انفيستي، ومن الا بغيت انفيستي غتانديتي، غتجيب الفلوس مناش، غتسلف. دونك حنا كنعرفوا واحد الحاجه انه ليطا من كتبغي من كيكون عنده واحد العجز في الميزانيه باش دير لانفستيسمون، اش كدير؟ تاوغمونتي لي زامبو. من غتاوغمونتي لي زامبو الشركات ما يبقاوش يديروا لانفستيسمون. علاش؟ حيت الضريبه طالعه، فاهمين؟ دونك هنايا اشنو؟ الا انفستيت خاصنا، الا بغيت دير لانفستيسمون هنايا دابا في التمرين اش كيوقع؟ كيقول لك واش كاين ليفي ديفيكسيون، ولا كاين لا ديغراداسيون، ولا كاين لونديتمون ديال البول دو نيج. انت خاصك تقرا التمرين. الا سمتي انه الدوله ديسي دوغمونتي لي زامبو، لي زامبو هنايا تنقولوا سي اون روسيت سوا فيسكال ولا نون فيسكال، وهنايا غيوقع
واحد المشكل ديال انه لو سيكتور بريفي غادي يعني فا ديتروير، يعني غيدمر، فاهمين؟ ما يبقاش الانفستيسمون، فاهمين؟ دونك الا بغينا نانفستيو خاصنا لي غوسيت الا بغينا لي غوسيت هما المداخيل، خاصنا نطلعوا يعني في لي زامبو، فاهمين؟ من بعد غادي ندوزو لا ديغراداسيون دو لا بالانس كوميرسيال. دونك دائما حنايا مع كينز يعني كيقول لك ليطا دوا انترفينير بوغ انفستير، يعني خاصها تدخل باش تستثمر، ولا استثمرات اش غيولي لا دوموند طالعه، دونك لا دوموند غتولي طالعه، من غتولي لا دوموند طالعه ليطا يعني ما غاديش تبقى قادره ان دير لا ساتيسفاكسيون دي بيزوان ديال هذاك لا دوموند. اش غنوليو امبورطيو نجيبو لي بيان من دول اخرين باش نديرو لا ساتيسفاكسيون دي بيزوان شي لي كونسوماتور، فاهمين؟ من بعد ما كنامبورطيو اش كيوقع؟ دونك حنايا بدينا كنامبورطيو، دونك جامبورط جو ديبونس، دونك لي ديبونس كيطلعوا هنايا فين كيولي لا ديغراداسيون، داكشي لا ديغراداسيون يعني لا ريغريسيون، يعني التراجع ديال لا بالونس كوميرسيال. حيت انا في لا بالونس كوميرسيال كنعرف انه ليكسبورطاسيون امبورطاسيون ولا امبورطيت بزاف غادي نخلص بزاف، دونك لي ديبونس غادي يطلعوا، فاهمين؟ وإلا طلعوا لي لي ديبونس يعني لا بالونس كوميرسيال غادي يهبط عندي. من بعد غادي ندوزو للبولدونيج. البولدونيج انه من كيوصل هذاك الشخص، دونك غادي نديروها بالنسبه للديفيسيت وبالنسبه للومبران وبالنسبه للاديت وبالنسبه لي زانتيري. بولدونيج هي بحال دابا شوف شي كره كتلوحها من الفوق وكتبقى غادي وكتكبر كتكبر كتكبر كتكبر، وهذيك الكره هي عباره عن دين. دونك انا من كيكون عندي الديفيسيت اش كنمشي ندير؟ كنمشي من تيكون عندي الديفيسيت بغيت نزيد نستثمر، انا كيسالوني فلوس وبغيت نزيد نستثمر، كنمشي ناخذ ان امبران، ومن كناخذ ان امبران وديجا واخذ ان امبران كيكبر، دونك ها هي لا بول بدات كتكبر، دونك اوتوماتيكمون لومبران غتبع على ديت. من انا خديت لومبران لا ديت غتطلع، وإلا طلعت لا ديت اش غادي يوقع تاني؟ لي زانتيري غادي يطلعوا، فاهمين؟ دونك هنايا شوف راه بحال البول، بحال لا بول دو نيج، يعني قد ما بداش غاديه يعني من لو ديفيسيت لومبران لا ديت لي زانتيري. دونك هادشي اللي ما تنقولوا لي زانتيري يعني غادي يطلعوا لي ديبونس، لي ديبونس اللي غادي نفق لا ديت ديالي اللي شديت باش ندير لانفستيسمون. وكنتمنى انه يكون يعني شرح طيب، وما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس، والله يسهل عليكم ان شاء الله في ليكزامان.